هذا القرار اللي دار سيدنا اليوم. الله يشافي لينا والله يخلي لينا. صراحة الملايين من المغاربة فرحانين بهذا القرار بالاستغناء هذا العام، الشعيرة ديال عيد الأضحى هذا العام. الحمد لله، المغاربة راه صراحة مهلوكين محنين، الحولي غالي. العام اللي فات هذاك الشيء اللي دوزوه المغاربة العام اللي فات راه باقي لحد الان، باقي الناس تعاني منه، باقي عندهم هذاك الخوف، باقي هذاك الخوف ديال العام اللي فات، ديال هذوك الشناقه، هذوك الشلاهبيه اللي كانوا الحواله مشيش مشيش، يبيعوا لك 7000 درهم، 8000 درهم. حولي خانز جايبوا لنا من برا، ما في ما يتكال، يجي يبيعوا لك 90000، 80000. هذا العام سيدنا قطع طريق على الشلاهبيه، على دوك الشناقه اللي كانوا تي يبزنزوا في المغاربه، قطع عليهم طريق. تنشكروا سيدنا، الله ينصر الاسرة العلوية الشريفه.